قال: أمنتك روحي فرفقا بالأمانة، إن الأمانة وطن سكن الروح يا روحي، فقد استرخي على كتفي وارمي بهمومك علي، فقد استرخي على كتفي وارمي بهمومك علي، ولا يأتيك الظن بأني في يوم أخون الأمانة، فأنا أنت وأنا أنت، فأنت أنا وأنا أنت، كفاك من الدنيا وطن وكفاني أنك الأمان، فأنت أنا وأنا أنت، كفاك من الدنيا وطن وكفاني أنك الأمان.